اذا نكملوا لا دوزيام بارتي ديال الشونجمون دو فاريابل، اللي هي كنا قلنا الشونجمون دو فاريابل فيه دو بارتي. لا بروميير بارتي هي كيفاش غادي نحولوا واحد لانتيغرال مثلا سو فورم بحال هذا الشكل لهذا الشكل. وفي لوكا دو كيفاش غادي نحولوا هذا لهذا الشكل، يعني هذا هو لا دوزيام كا. اذا على بركه الله نعطيو واحد ليكزومبل ديال اي ايغال بار اكزومبل اي ايغال، كنتمنى يبان لكم اي ايغال لانتيغرال موان زان ان موان زان من ناقص واحد لواحد لانتيغرال ولا الغاسين دو ان موان اكس او كاري دي اكس. مزيان. هنا اكس راه اكس كينتمي لزيرو ولا موان زان ان. الا قلنا لانتيغرال خاوي هنا وقلنا اكس ابارتيان راه بحال بحال. مزيان. هنا ديما الاخوان الله يجزيكم بخير والاخوات، ديما الا عندكم شيء لانه لي ميثود اولا الطرق باش غادي تحل الانتيغرال شويه، مثلا بحال الا قلتي ماشي كثير وانما كاينين شي 5 ولا 6 بحال هكا، يعني كاينين بزاف ديال الطرق باش تحل واحد الانتيغرال. مزيان. يعني خصكم تكون عندكم واحد دقه الملاحظه بحال هذه. دابا ديروا في بالكم الكوسينوس سينيس طونجونت الكوتونجونت الى اخره، يعني حتى لي فونكسيون الاخرى ولا شي شونجمون دو فاريابل راه بامكان لك دير مثلا الشونجمون دو فاريابل عاد غادي تستعمل واحد لا ميثود اخرى. في الانتيغرال يقدر تستعمل دو ميثود. مزيان. شونجمون دو فاريابل لانتيغراسيون بار بارتي داكشي يكون يعني مثلا يقدر واحد الانتيغرال يكون كومبوزي بزاف، يعني يقدر تستعمل فيه دو ميثود ولا تروا ميثود على حسب. مزيان. وهنا في هاد لا كوريكسيون ديال هذا غادي نستعملوا الكوسينوس اولا السينيس، لانه هنا عندنا واحد ناقص اكس اس 2 بامكان لينا نديرو هاد الاكس كيساوي لنا الكوسينوس اولا السينيس، لانه عندنا واحد لا غولاسيون كنا قريناها من الانيس يعني في اس ان ولا في الباك، اللي هي كوس او كاري دو اكس بلس سينيس او كاري دو اكس ايكالا 1. يعني واحد فيهم كيساوي لنا مثلا كوس او كاري دو اكس ايكالا 1 موان سينيس او كاري دو اكس. مزيان. يعني هاد 1 موان اكس كاري بامكان لينا ناخذ هاد اكس يساوي لنا سينيس دو اكس، ونديرو هنا سينيس دو اكس وغادي نشوف شنو غادي يخرج لينا. يعني توجور الله يجازيكم بخير دقة الملاحظة. اون بوز نديرو واحد الشونجمون د فاريابل. اون بوز كوا اكس ايكال سينيس بار اكزومبل دو تي. ما غاديش نديرو اكس ايكال سينيس دو اكس، لا، سينيس ديال واحد الفاريابل اخر. امبليكو دي اكس، يعني الا حطينا اكس شحال كيساوي هاز دي اكس حتى هي خصنا نشوفوا شحال كتساوي، اللي هي البريميتيف ديال هذه اولا عفوا لا ديريفي ديالها هي كوس دو تي فوا دي تي. مزيان. سي اولا اون بوز اولا الا عندنا اكس ابارتيانا موان 1 حتى لي بون غادي تغيروا لانه الفونكسيون سينيس حاجه اخرى. يعني تي ابارتيانا كوا الا كانت اكس كتنتمي لناقص واحد كتساوي ناقص واحد، هنا ناقص واحد بار اكزومبل هنا اكس كتنتمي لناقص واحد واحد. مزيان. ويعني تي كتنتمي مزيان. وهنا اكس ايكال سينيس دو تي. سينيس دو تي الا كانت اكس كتساوي ناقص واحد يعني السينيس تي شحال غادي تساوي لينا. مزيان. يعني السينيس دو كوا واحد لونغل بي ولا بي سور دو ولا كذا الى اخره، بحيث السينيس ديال ديك لونغل غادي تساوي لنا ناقص واحد. الا كتلاحظوا ديك الدائره المثلثيه ولا ديال الكوسينيس والسينيس، هذا هو السينيس وهذا هو الكوسينيس. مزيان. هنا فيه موان زان هنا فيه موان زان السينيس دو كوا ايكالا موان زان، يعني موان بي سور دو. والسينيس دو كوا ايكالا بي سور دو، لانه هنا بي سور دو. مزيان. كنتمنى تفهموا هذا الشيء، زربت عليه باش ما نطولش في الفيديو لانه تري سامبل. يعني موان زان يعني بي موان زان بي سور دو، هنا بي سور دو. مزيان. لانه اللي سميتو الا كتستعمل لي كوس سينيس يعني غادي تستعمل لي زونغل، الا كتستعمل اكس عادي غادي تستعمل لي فالو سامبل. مزيان. يعني لانتيغرال دوفيان لانتيغرال
de moins pi sur 2, de quoi? La racine de 1 moins sinus au carré de t fois dx. شحال كتساوي؟ ما تنساوش هاد دي اكس راه تري امبورطون. الا حطيتي اكس كيساوي لشي حاجه يعني دي اكس حتى هو راه فيه واحد لو تيرم اللي هو كوس دو تي دي تي. مزيان. كي تيكالا لانتيغرال موان بي سور دو بي سور دو، هذا راه قلنا شحال كيساوي غاسين دو ان موان سينوس او كاري اللي هو كوس او كاري دو تي فوا كوس دو تي دي تي. مزيان. كي تيكالا لانتيغرال موان بي سور دو الغاسين اولا كوس أس 2 بحيث الغاسين، يعني غادي نخرجو كوس غادي تولي لنا كوس دو تي فوا كوس دو تي دي تي كي تيكال لانتيغرال موان بي سور دو. ما تشوفوش هاد الشيطوين راه غير كندير لكم ايتاب باغ ايتاب. مزيان. اما راه بامكان ليا ندير هادي ديريكتومون لهادي ولا لهادي، بغيتكم تفهموا دقه بدقه ان شاء الله. يعني كوس او كاري دو تي دي تي. مزيان. دابا غادي نجيو واحد الحاله اخرى اللي هي واحد الغولاسيون ديال الكوسينوس، لانه الا قلت لك شنو هي البريميتيف ديال الكوس او كاري يقدر ما غاديش تعرف ولا غادي تقول لي سي تري ديفيسيل. يعني نعطيك واحد الغولاسيون اللي هي كنعرفوا بلي انه السينيس ديال 2 اكس ايكال 2 فوا كوس 2 اكس سين 2 اكس. كاين هادي وكاين ديال الكوس كوس 2 اكس ايكال ا كوس او كاري 2 اكس موان سينيس او كاري 2 اكس. مزيان. ديما الكوس سبق الكوس عاد موان السينوس او كاري كي تيكال اونكور دو كوس او كاري دو اكس موان زان كي تيكال اونكور ان موان دو سينوس او كاري دو اكس. هادو الا بغيتي تحصل عليهم اون فوا تعوض السينوس ب ان موان كوس سي 2 غادي تخرج لك هادي. نفس الشيء الا عوضتي كوس سي 2 ب ان موان سينوس سي 2 غادي تخرج لك هادي. يعني هذيك على الاقل فاش كيساوي ولا درتي لهم لا سوم كيساوي ان. داكشي اللي تماك فين خرجنا هادو. مزيان. حنا غادي نستعملو وحده اللي تري سامبل، مثلا نستعملو هذه اللي فيها كوس سي 2 و كوس دو اكس. مزيان. يعني هنا الا جينا نديرو كوس سي 2 دو اكس شحال كيساوي لنا؟ غادي تساوي لنا كوس جوج اكس موان غادي يولي لنا بلس 1 سور دو. كنتمنى يبان لكم ان شاء الله. دونك غادي نجيو لهنا كي تيكالا لانتيغرال موان بي سور دو كوس سي 2 هي مي هنا تي ماشي مشكل كوس دو تي بلس 1 سور دو دي تي. مزيان. دابا بامكاننا نحسبوا لانتيغرال ديالنا بدون يعني ما نلقاو شي سميتو شي حاجه اللي صعيبه. مزيان. غادي نخرجوا هذا ان سور دو. مزيان. كوس دو تي شنو هي لا بريميتيف ديالها؟ لا بريميتيف ديالها هي سينيس جوج تي سور دو. ماشي هاد جوج راه خرجناه، ولكن البريميتيف ديال كوس جوج تي راه هي شنو؟ هي سينيس جوج تي سور دو، لانه كنخرجوا هادي ياك كنديروا لها بريم فوا سينيس بريم دو تي. مزيان. و ان شنو هو البريميتيف ديال ان؟ هو تي، بحيث تي ايكال موان بي سور دو تي ايكال بي سور دو. الا بغيتو ديرو تي ايكال بلاش اولا ديرو غير موان بي سور دو بحال يعني ان سور دو فاكتور سينيس دو فوا سينيس نديرها كاع سينيس دو فوا بي سور دو سور دو بلس بي سور دو موان. مزيان. موان سينيس دو فوا موان بي سور دو سور جوج. موان بلس يعني موان تي إلا عاودناها موان بي سور دو هي موان بي سور دو. مزيان. هاد الموان اللي كيكون هنا راه هو هذاك
اولا نديرو كاع هكا باش ما تخلطوش، لانه كنديرو هادي موان كنعوضو بهادي بي سور دو، كنديرو موان نعوضو بهذا، يعني هاد موان ها هو، وهنا غادي يكون فيه زائد، يعني هادي نعوضوها بي سور دو زائد هنا غادي نعوضو موان بي سور دو الى اخره، يعني ان سور دو. هنا غادي نختزلو بجوج، غادي يبقى لينا سينيس بي سور دو بلس بي سور دو موان هادي غادي نختزلو بجوج، غادي تبقى لينا سينيس كوا. نقدر نديرو مثلا باش نسدو هذا، لانه هاد ان سور دو راه داير كلشي، موان بي سور دو موان بي سور دو. مزيان. بي كينعادم في زيرو، اولا السينيس كينعادم في بي، عفوا، وكينعادم عاوتاني في موان بي، لانه ها بي ها هو، اولا ها هو السينيس كيتخلط ليا السينيس مع بي. السينيس هو هذا والكوس هو هذا، بي وموان بي هما هادو. مزيان. يعني شحال كيساوي لينا في محور الاراتيب الا درنا ليه الاسقاط زيرو. مزيان. يعني الا جينا نحسبو ان سور دو شحال كيبقى لينا بي سور دو، موان مع موان كيساوي لنا بلس بي سور دو، بي سور دو بلس بي سور دو غيعطينا بي فوا دو في ان سور دو، يعني بي سور دو. اذا هاد ليكزومبل كنتمنى تفهموا، يعني هاد ليكزومبل فيه بزاف ديال سميتو بزاف ديال الحوايج. درنا شونجمون دو فاريابل، استعملنا هاد الغولاسيون ديال الكوسينوس، يعني لي غولاسيون ديال الكوسينوس خصكم تعرفوهم الى اخره. وكما قلت لكم دقات الملاحظه. الله يجازيكم بخير. اذا نتلاقاو في ميثود اخرى ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى لكم تفهموا.